هلأ صرت جزء كتير مهم من حياتي يا سهل. بحياتي ما تخيلت إني رح أتعود عليك وأفتقدك بهالشكل. شوف، حتى بعد 5 سنين لساتني لهلأ متذكرتك. بتمنى لو إني أمسح هذا اليوم من ذاكرتي. بتمنى لو بقدر أمسح تاريخ هذا اليوم. هاليوم بيذكرني بالمرة المسؤولة عن دماري، المرة اللي دمرت حياتي كلها. عندما التقينا، الجزء الثاني في الأوقات التالية على زي ألوان.